صباح الخير، برحب فيكم باسم الرب يسوع المسيح بهالأحد المبارك بكنيستكم، كنيسة يسوع نور العالم. تعرفوا، أهلا وسهلا كمان، رحب فيكم. أهلا ديفيد. تعرفوا العالم، نحن هلأ عايشين بشيء اسمه أواخر الدهور، نهاية الأيام. هيك خبرنا عنها الكتاب المقدس. وبولس بيقول هيدي الأيام الناس ما بقى تحتمل التعليم الصحيح، بل حسب شهواتهم الخاصة يقيموا معلمين مستحكة مسامعهم. يعني الناس بدها معلمين تخبرهم شو الحلو، شو اللي بيناسب، شو اللي بيجيب متعة. ما همهم يعرفوا عن الرب وشو التعليم وشو الكتاب. وشفنا خلال الأسبوع الماضي وخلال هيدا الأسبوع والأسبوع اللي جاي الناس عتقيم نشاطات واحتفالات وتذكارات دينية تحتفل بأعياد معينة بساحات الكنائس، حاطين بارات ويسكي وعرق وبيرة، رقص وفجور ومجون بساحات الكنائس. هل هيدا مشيئة الرب أو هيدي مشيئة الرب لحياتنا؟ هل هيك نحن كمسيحيين مؤمنين منعبر عن إيماننا بهيدي الطرق؟ هذا الموضوع منه شيء جديد، بل بتاريخ الكتابة الشعب القديم وقع بنفس التجارب، بنفس الأمور سقط فيها. منشوف من بعد ما الرب أخرجهم بذراع قوية، زند الرب يعني ذراع قوية من مصر، بدل ما يشكروه ويحافظوا على هالعبادة الصحيحة القويمة، قاموا عملوا عجل ذهبي، سجدوا له، قدموا له ذبائح. وشو قالوا؟ غدا عيد لمين؟ للرب. عم عملت عجل ذهبي، ما تعيد له ولا للرب عم تعيد؟ ونحن يمكن عايشين نفس الشيء. شو فيها؟ ما نحن عم نصلي بكنايسنا، ذكرنا الرب وجبنا اسم يسوع على لساننا، لكن الجوهر بعيد. بندعي وبنقول انه نحن مؤمنين وعم نصلي للرب، لكن الجوهر وين؟ عشية من بعد ما خلصنا صلاتنا دهرنا نرقص ونفرح ونشرب ويسكي وعرق وبيرة وموسيقى وأراجيل ودخان بساحة الكنيسة. هل هيدي هي عيشتنا وحياتنا كمسيحيين مؤمنين؟ هيدا التناقض بدنا نشوفه اليوم برسالة كورنثوس الأولى الإصحاح 10 العدد الأول. كورنثوس الأولى إصحاح 10 العدد الأول بيشرح بولس شو صار مع الشعب القديم، وعلى ما يبدو نحن بعد ما تعلمنا شو صار معهم وبعد ما اتعظنا وما عم نفكر شو اللي صار. شوفوا شو بيقول بولس، وعنوان هيدا المقطع هو بيقول انذارات من تاريخ الشعب القديم، من تاريخ إسرائيل. شوفوا شو بيقول. فإني عم يحكي مع أهل كورنثوس، مع كنيسة كورنثوس، بيقول له: فإني لست أريد أيها الإخوة أن تجهلوا أن آباءنا جميعهم كانوا تحت السحابة. هلأ نشرح شو يعني. وجميعهم اجتازوا في البحر، وجميعهم اعتمدوا لموسى في السحابة وفي البحر، وجميعهم أكلوا طعاما واحدا روحيا، وجميعهم شربوا شرابا واحدا روحيا، لأنهم كانوا يشربون من صخرة روحية تابعتهم، والصخرة كانت المسيح. لكن للأسف، شوفوا الكارثة، لكن بأكثرهم لم يسر الله، لأنهم طرحوا في القفر موتى يعني. وهذه الأمور حدثت مثالا لنا، حتى لا نكون نحن مشتهين شرورا كما اشتهى أولئك. فلا تكونوا عبدة أوثان كما كان أناس منهم، كما هو مكتوب: جلس الشعب للأكل والشرب ثم قاموا للعب. ولا نزني كما زنى أناس منهم، فسقط في يوم واحد 23,000. ولا نجرب المسيح كما جرب أيضا أناس منهم فأهلكتهم الحيات. ولا تتذمروا كما تذمر أيضا أناس منهم فأهلكهم المهلك. فهذه الأمور جميعها أصابتهم مثالا، وكتبت لإنذارنا نحن الذين انتهت إلينا أواخر الدهور. إذن من يظن أنه قائم فلينظر أن لا يسقط. لم تصبكم تجربة إلا بشرية، ولكن الله أمين، الذي لا يدعكم تجربون فوق ما تستطيعون، بل سيجعل مع التجربة أيضا المنفذ لتستطيعوا أن تحتملوا. لذلك يا أحباء اهربوا
من عبادة الأوثان. آمين. خلونا نصلي. شكرا لك يا رب، شكرا على هيدي الكلمة الحية والفعالة. شكرا لأنك أنت إله أعين الكل إياك تترجى، منك يا رب الخليقة، منك الحياة، منك الخيرات الأرضية والخيرات الأبدية، منك الخلاص بالنعمة. أرجوك يا رب امسحني من الروح القدس، بارك إخوتي، كن حارسا لفمي، لا تدعني أتكلم سوى كلمة الحق. بارك المتابعين عبر اليوتيوب، امنحهم سلام ونعمة وفرح بالكلمة، باسم الرب يسوع المسيح منصلي، آمين. كتب لإنذارنا نحن الذين انتهت إلينا أواخر الدهور. رح نتعلم شو كتب لإنذارنا نحن اللي وصلت لنا الكلمة، نحن اللي تجسد يسوع وعرفنا بخلاص يسوع. هل عم نتعلم؟ عنوان العظة اليوم إنذارات أواخر الدهور. إنذارات أواخر الدهور. ورح أحكي من هذا المقطع بثلاث إنذارات بتهمنا نحن كمؤمنين مسيحيين محافظين ملتزمين بالكتاب المقدس، نتعلم من حياة الشعب اللي سبقنا. والإنذار الأول بيقول تعلم من أخطاء الماضي. تعلم من أخطاء الماضي. أنت كمؤمن وأنا كمؤمن وأنت كمؤمن ونحن ككنيسة يجب أن نتعلم من أخطاء الماضي. شوفوا بالعدد 6. العدد 6 شو بيقول؟ العدد جدا مهم بهذا المقطع. بيقول بولس: وهذه الأمور حدثت مثالا لنا. مش هيك؟ مثل حتى لا نكون نحن مشتهين شرورا كما اشتهى أولئك. طب شو هي الأمور اللي حكي عنها بولس وهي كانت مثالا لنا؟ ببلش ب4 تعاملات. بيحكي بولس الرسول إنه الرب تعامل ب4 طرق مع هذا الشعب وسردهم بهذا المقطع. والتعامل الأول بيقول بالعدد أول والثاني عم نحكي: جميعهم كانوا تحت السحابة. نقفي شوي. وجميعهم اعتمدوا لموسى في السحابة. والمقصود فيها السحابة اللي دهرتهم ورافقتهم الرب. ظهر الشكينة، يعني مجد الرب ظهر فوق الشعب، يظللهم من الحر، يحميهم من الشمس، من أشعة الشمس. وبالليل يضيء عمود نار يقودهم أمامهم يمشي لحتى يدليهم على الطريق، يرشدهم. لأنه بسفر الخروج بيقول: وكان الرب يسير أمامهم نهارا في عمود سحاب ليهديهم في الطريق، وليلا في عمود نار ليضيء لهم، لكي يمشوا ليل نهار لحتى يدل هو ماشي معهم. هيك الرب رافق هيدا الشعب، حماه، ظللوا، قادوا بالليل وبالنهار. تعامل الثاني كمان بعدنا بالعدد 1 و2: وجميعهم اجتازوا في البحر، وجميعهم اعتمدوا لموسى في السحابة في البحر. بحر الأحمر الرب قال له شقه لموسى، الرب أرسل ريح شرقية شقت البحر وتحول ليابسة، واجتاز هيدا الشعب بقلب بحر صوف، كان بوقتها اسمه، هلأ صار اسمه البحر الأحمر. قطع الشعب بالبحر الأحمر والرب خلصه بذراع قوية. التعامل الثالث، ثالث تعامل: وجميعهم أكلوا طعاما واحدا. ويطلق عليه بولس روحيا. الرب أرسل لهم المن من السماء، هذا الخبز اللي كانوا يعيشوا عليه هذا الشعب 40 سنة، ضل يطعميهم وسلوى وخيرات أعطاهم بقلب الصحراء. أكل بنو إسرائيل المن 40 سنة حتى جاءوا إلى الأرض. هيدا الخبز يا أحبة منشوف بالعهد الجديد. الرب يسوع وقت عمل عجيبة 5000 طعم 5000 شخص من 5 ترغفة وسمكتين، منشوف الشعب لحقوا، صار وين ما رايح يسوع يتبعوا، بدهم ياكلوا. شافوا فيه يمكن موسى الجديد، شافوا فيه يمكن قادر يطعميهم ومش ضروري يتعبوا. نحن منحب الكسل، إذا حدا بيطعمينا صبح وظهر عشية بنكون ممنونين نشكره. فتبعوا يسوع مش لأنهم انبسطوا فيه، لأنه بده يطعميهم. مشان هيك يسوع قال لهم: أنتم تبعتوني لأنكم تريدون أن تأكلوا وتشربوا. لكن شو قال لهم يسوع؟ شوفوا هالكلام يلي لنا لازم يكون نتعلم منه. قل الحق الحق أقول لكم: ليس موسى أعطاكم الخبز من السماء، بل أبي يعطيكم الخبز الحقيقي من السماء، لأن خبز الله هو النازل من السماء الواهب حياة للعالم. ومن هو كان الخبز السماوي اللي نزل من السماء وأعطانا حياة وفدانا على الصليب غير يسوع المسيح؟ من أكل من الرب يسوع، يعني من طاع كلمته، من سمع كلمته، من آمن فيه وقرر يتبعه، هيدا له حياة أبدية. هيك بعلمنا الكتاب ونياله اللي بيصدق.
تعامل الرابع، رابع تعامل: وجميعهم شربوا، بالعدد 4. معي عم تتابعوا صح؟ قادرين تقشعوا؟ بالعدد الرابع بقول: وجميعهم شربوا شرابا واحدا، كمان روحيا سماه بولس، لأنهم كانوا يشربون من صخرة روحية تابعتهم، والصخرة كانت المسيح. هيدي المي، الصخرة الروحية اللي رافقتهم هي كانت يسوع. الله قال له ضروب الصخرة لموسى ليخرج مي منها. من أمتين بيظهر مي من الصخرة. جيب أنت هلأ عصاي وخبط بالصخرة ليل نهار، شو بيطلع لك غير غبرة؟ طلع لهم مي من الصخرة، وهيدي المي رافقتهم طول الرحلة، مي يشربوا منها، وكان شراب روحي إشارة ليسوع المسيح اللي هو ماء الحياة. نياله اللي بيشرب من هيدي المي وبياخد حياة أبدية بالمسيح يسوع. منشوف قصة ضرب الصخرة. أشعيا بيقول: مضروب لأجل آثامنا، مضروب لأجل معاصينا كان يسوع المسيح. لكن وقت ضرب يسوع المسيح خرجت منه مياه روت وأعطت حياة أبدية لكل العالم، لكل من يؤمن به. لكن شو الخطر؟ الخطر وين؟ منوصل لناقوس الخطر بالعدد 5. بيقول: لكن بأكثرهم لم يسر الله لأنهم طرحوا في القفر. خرج من مصر 6000 رجل ما عدا الأولاد والنساء. 6000. مين بيعرف كم شخص فات أرض الموعد بعد ما فني الجيل الأول؟ من الجيل الأول كم شخص فاتوا؟ شخصين. شو يعني؟ شيء غريب عجيب. يا رب أنت بحاجة لناس تفوت على الأرض، بقي بس شخصين. ليش؟ لعدم الأمانة. يشوع وكالب، كالب بن يفنة ويشوع بن نون. هود الشخصين اللي بقيوا أحياء من الجيل الأول، هود الشخصين بس اللي فاتوا على أرض الموعد من الجيل الأول. شو بنتعلم؟ ما لازم نفكر ليش؟ ما لازم نفكر ونقول إنه الرب لا يستهين بالخطية بعدم الطاعة؟ لأنهم طرحوا في القفر، أموات، موتى ما شافوا الأرض، ماتوا بالبرية. هذا منشوف غضب الرب عليهم. ومنشوف بأهل كورنثوس كمان كان في تمرد. كانوا مفكرين لأنه نحن اعتمدنا ولأنه نحن نشترك شركة الخبز عشاء الرب، فكرين حالهم أنه هن بأمان بمأمن. أنا بيجي على الكنيسة باخد شركة مع الإخوة، أنا اعتمدت، يعني أنا بأمان. أنا شفنا قالوا بولس كل هالخيرات الأرضية اللي رب عطاهم إياها للشعب القديم، طرحوا في القفر موتى ما فاتوا أرض الموعد، وأنتوا بدكم تختبروا مثلهم ولا لازم تتعلموا شيء لحياتكم؟ ونحن كمان اليوم عنا خيرات كتيرة، عنا كلمة الرب مكتوبة، هيها كلمة الرب بين إيدينا، لازم نعرف شو بتقول، شو مكتوب فيها. نحن عنا حضور الروح القدس فينا، نحن عايشين شركة محبة، شركة مؤمنين. نحن نعتمد على اسم الرب، نحن ناخد الشركة، نحن منصلي لأجل بعضنا البعض. هيدي كلها خيرات الرب عطانا إياها. لكن هل سنطرح في القفر أموات أم رح تكون حياتنا بتمجد الرب؟ هل سنتعلم من أخطاء الماضي؟ هل سنتعلم من أخطاء الماضي فنطيع أم رح نكرر العصيان؟ شوفوا يسوع بالعهد الجديد بيقول: ليس كل من يقول لي يا رب يا رب يدخل ملكوت السماوات، بل الذي يفعل مشيئة أو إرادة أبي. هيك بيقول الرب يسوع. وبقول: كثيرون سيقولون لي في ذلك اليوم يا رب يا رب أليس باسمك تنبأنا وباسمك أخرجنا شياطين وباسمك صنعنا قوات كثيرة؟ فحينئذ أصرخ أو أصرح لهم إني لم أعرفكم قط، اذهبوا عني يا فاعلي الإثم. مين بده يسمع هذا الكلام؟ مين مستعد؟ مين بيسترجي؟ مين هو أبضاي كفاية يسمع اذهب عني يا فاعل الإثم؟ بدنا نطيع كلمة الرب شو بتقول، نكون حذرين. نحن منشارك بلقاءات، بصلوات، بمخيمات. كنا من فترة بمخيم كانوا معنا التينز، يعني الأحداث. آخر ليلة قعدنا صلينا كلنا سوا. هيك نحن بنختم اجتماعاتنا، لقاءاتنا، بصلاة، ببركة، نطلب حضور الرب. عملنا سهرة صلاة وتوبة، وشي رائع، أكثر من 15 شاب وصبية وقفوا
اعترفوا بخطاياهم، سلموا نفسهم ليسوع وقال نحن اليوم ولدنا من جديد، نحن اليوم تجددنا مع يسوع المسيح. هيك بدها تكون لقاءاتنا، مش نختمها بسهرة سكر رقص ومجون ولعب مثل ما عمل العهد القديم الشعب. هلأ نشرح شو يعني لعب، جاينا لعب هيدي مش نلعب، يعني إلى معاني أعمق. طب كيف نتعلم من الماضي فنطيع ولا نكرر العصيان؟ كيف نتعلم من الماضي تما نكرر العصيان؟ رح أحكي بأربع نقاط سريعة. أول نقطة بتقول بمعرفة كلمة الرب. إذا أنت ما بتعرف شو بتقول كلمة الرب رح تعيش مثل ما عايشين العالم، ورح تحس حالك إنه أنا لازم أكون مثلهم، لأنه إذا كنت بعكسهم أو غير عنهم رح كون غريب ورح يرفضوني. بس وقت أعرف كلمة الرب أنا بكون محصن حالي. تاني شغلة أنا اتذكر شو بتقول كلمة الرب، شو صار مع الشعب، كتبت لإنذارنا لنتذكر شو صار معهم ما ننسى. بقول بمزمور 106 وأنا بشجعكم تقروه، بلخص كل شيء أحداث صارت مع الشعب القديم وليش الرب رفضهم. بقول أسرعوا فنسوا أعماله للرب، لم ينتظروا مشورته، النسيان جر إلى العصيان. النسيان جر إلى العصيان، اذكروا امرأة لوط. هيك بخبرنا الرب يسوع. ثالث شغلة بالتمييز الروحي لا بالانخداع. لو الشعب القديم ميز بين الرب وبين العبادة الوثنية، بين الرب وبين العجل المصنوع من ذهب، صنع العجل قال اليوم عيد للرب، ما بعرف كيف بيركبوا مع بعضهم، منحط مثال وصورة ومنصلي بنقول اليوم عيد للرب واليوم عيد لله واليوم بنحتفل بعيد، ما بعرف كيف بتزبط معهم. يسوع بيقلنا اسهروا وصلوا لئلا تدخلوا في تجربة، الروح نشيط وأما الجسد فضعيف. رابع شغلة بالاتكال على الرب لا على أنفسنا. وقت نعتمد على قوة الرب، على نعمة الرب، هذا شيء بيشجعنا نحن بذواتنا ضعاف نسقط بالتجربة في خطية بهوان، لكن وقت يكون الرب معنا منحس في شيء جوا محصلنا. بتجي الخطية واقفة عندك، أنا ابن للرب، أنا بنت للرب، أنا ما بدخل بشركة، ما بقعد أنا وياك على الطاولة يا خطية ومنتحاور، أنا برفضهم. من له أذن فليسمع ما يقوله الروح للكنائس، سفر الرؤيا. طب كيف نحن منعيش حياتنا كمؤمنين في طاعة كلمة الرب والتعلم من الماضي؟ كيف نحن منعيش كمؤمنين نتعلم من كلمة الرب، نتعلم من الماضي، مننمى أول شيء كعائلة في البيت. إذا نحن كعائلة ما بنقعد مع بعضنا البعض، منصلي، بنقرأ بالكتاب، البي أو الأم بيفسروا للأولاد، يمكن الأولاد يفسروا للأهل حسب العمر، وين بركة العائلة بحياتنا؟ هل نحن عايشينها في الكنيسة؟ هل عم نشارك باجتماعاتنا ولا نجي بالعيد بالصدفة بالمناسبة على الكنيسة؟ بالحياة اليومية هل أنا عم قاوم الخطية بحياتي اليومية العادية بشغلي؟ هل أنا بقبل رشوة؟ هل أنا عم زبط أموري وزبط لي هالشغلة وأنا بزبطك من هون ومن هونيك؟ هل أنا هيك كمؤمن عايش؟ كله بدي راجع حساباتي، اتعلم من الماضي انه انا اتذكر امانة الرب لإلي، انا ميز خداع ابليس وانا اتكل على نعمة الله. هيك انا بتعلم من الماضي كي لا نكرر اخطاء الاجداد الاباء الذين سبقونا. هذا اول انذار، اتفقنا؟ ثاني انذار، الانذار الثاني بقول احذر من خطر السقوط. انتبه ما تسقط. حكينا تعلم من اخطاء الماضي، ثاني نقطة احذر من خطر السقوط. بدي ارجع للعدد 6، انا قريته قبل بس لشوف المقارنة بينه وبين 11. عدد 6 بقول وهذه الامور حدثت شو؟ مثالا، مش هيك؟ مثالا لنا. اما العدد 11 شو بقول؟ فهذه الامور جميعها اصابتهم مصيبة اجت عليهم. هونيك حدثت امور، حدثت مثالا، هلا اصابتهم مثالا وكتبت لإنذارنا نحن الذين انتهت إلينا أواخر الدهور. فشو هي الأمور اللي أصابتهم؟ كنت حكيت عن 4 بركات أرضية روحية الرب باركن فيها. عمود السحاب، شايك شق البحر الأحمر، عطاهم من وشربهم مي، صح؟ هودي البركات. هلأ شوفوا المصايب، 4 دينونات نزلت على راس هيدا الشعب بسبب عدم الطاعة، بسبب الخطية والانحراف الأول. انحراف الأول اللي ذكروا بولس قال مشتهين شرورا. عدد 6 الشهوة الشريرة.
يعقوب درسناها هيدي الرسالة من فترة، بقول ثم الشهوة إذا حبلت تلد خطية، والخطية إذا كملت تنتج موتا. خطية بتؤدي للموت، كان موت جسدي على الأرض وبعدين موت الروحي، رح نكون في الجحيم. هيدي الخطية. ونشوف هيدا الشعب شو هن الخطايا. قروه مزمور 106 وعرفوا تفاصيل كيف عبروا أولادهم بالنار، كيف قدموا أولادهم ذبائح لمولك آلهة الكنعانيين والأشوريك. خلطوا الله مع الوثن، مع آلهة أخرى، مع تماثيل ومع مجرات ومع الشمس ومع القمر. خلطوا العبادة، ما بقى عرفوا كيف بده يعبدوا الله. فكانت العقوبة أنه كل الجيل الأول طرح في القفر. حكينا أنه 6000 رجل، فات بس رجلين على أرض الموعد. انحراف الثاني حكي بالعدد 7 عن عبادة أو عبدة أوثان. فشل هيدا الشعب بتركيز على الله وراح صنع عجل ذهبي. بيقول فأخذ ذلك من أيديهم، عن هارون، وصوره بالإزميل. قريناها بالقراءة من شوي مع الأخ لوي. فأخذ ذلك من أيديهم وصوره بالإزميل وصنعه عجلا مسبوكا، فقالوا هذه آلهتك يا إسرائيل التي أصعدتك من أرض مصر. فلما نظر هارون بنى مذبحا أمامه، ونادى هارون وقال غدا عيد للرب. كمان هيك بولس بيقول فلا تكونوا عبدة أوثان كما كان أناس منهم، كما هو مكتوب جلس الشعب للأكل والشرب ثم قاموا للعب. والعقوبة كانت بسفر الخروج. سقط بهداك النهار 3000 رجل بسبب هيدي الخطية. وبولس رجع حكي عن، لأنه الخروج ذكر بس الرجال، بولس جمع الرجال والنساء والأولاد. بهداك النهار سقط 23,000 قتيل بسبب هيدي الخطية. العدد 8 نعرف من هيدا المقطع. انحراف الثالث نحكي عن الزنا. عن الزنا بالعدد 8. بسبب استسلامه للوثنية هيدا الشعب، بقول تعلق ببعل فغور. بعل فغور هيدا إله الجنس، يعني بعل فغور يعني بعل فجور، فجور الجنسي هيدا معناتها. وزنى مع بنات مؤاب، يعني جنوب الأردن، مؤاب وعمون أولاد بنات لوط. ومنشوف تعبير قاموا للعب. قاموا للعب شو يعني؟ هذا تعبير ذكره الكتاب المقدس بهيك معنى لطيف، لكن قصده الفجور الجنسي. كان في علاقات جنسية بين بعضهم البعض، ما حدا بقى يعرف مين زوجة مين ومين زوج مين، كلهم فاتوا بقلب بعضهم. منشوف العقوبة انه بسفر العدد ضرب الرب بالوباء هيدا الشعب، وكان الذين ماتوا بالوباء 24,000. 24,000 ماتوا بالوباء. انحراف الرابع جربوا المسيح، تجربة المسيح والتذمر على الله. عدد 9 و10 بخبرنا سفر العدد. سفر العدد هيدي الحادثة اللي صارت وقت الرب أرسل الحيات، الأفاعي، يعني أفاعي محرقة عقصت هيدا الشعب ومات. بقول فضاقت. ليش الرب أرسل حيات محرقة؟ بقول فضاقت نفس الشعب في الطريق. زهقوا، قال شو بدك بس تطعمينا من وبس بدك تشربنا، بدهم يعيشوا حياة. فضاقت نفس الشعب في الطريق، وتكلم الشعب على الله وعلى موسى قائلين لماذا أصعدتمانا من مصر لنموت في البرية؟ لأنه لا خبز ولا ماء، وقد كرهت أنفسنا الطعام السخيف. المن يلي هو رمز ليسوع المسيح بنظرهم كان طعام سخيف، فأهلكهم المهلك. فلدغت الحياة الشعب، فمات قوم كثيرون من إسرائيل. وبكمل بالعدد 12 بقول إذن من يظن أنه قائم فلينظر أن لا يسقط. شوفوا قديش الشك، قديش الاستخفاف بكلام الرب، بتعاملات الرب معنا لوين بيوصلنا. نستخف نحن بخيراته، بتعامله، بوجوده بحياتنا، وآخر شيء نسقط في القفر. منشوف مرة بطرس قال له للرب إن شك فيك الجميع أنا ما بشك. هيك قال له بطرس للرب يسوع المسيح. لكن منشوف أنه بعد وقت قصير بطرس أنكره للرب يسوع 3 مرات. لكن الرب شو كان عامل قبل مع بطرس؟ كان صلى لأجله، قال له ولكني طلبت من أجلك لكي لا يفنى إيمانك، وأنت متى رجعت ثبت إخوتك.
وقت ترجع توعى على نفسك يا بطرس بعد التوبة، بعد ما تعرف انت شو عملت، ثبت اخواتك. وانت كمان يا مؤمن وانت يا مؤمنة ثبتي اختك، وانت ثبت خيك، ثبتوا بعضكم البعض لحتى نحمي انفسنا من خطر السقوط. لأنه السقوط ببلش بهفوة، بتمادي صغير، بجلسة مع الخطية بنسقط، ما بقى نعرف شو بدنا نعمل. كيف نحمي أنفسنا كمؤمنين من السقوط؟ كيف بنحمي أنفسنا؟ شوفوا بالعدد 13 الرب عطانا مفتاح، عطانا تعزية، بيقول لم تصبكم تجربة إلا بشرية ولكن الله أمين الذي لا يدعكم تجربون فوق ما تستطيعون، بل سيجعل مع التجربة أيضا المنفذ لتستطيعوا أن تحتملوا. نحمي أنفسنا بالثقة في أمانة الرب. إذا ما عندنا ثقة بأمانة الرب ما رح نقدر نحمي أنفسنا، لأنه بقوتنا الذاتية ما في عنا قوة نحمي أنفسنا، بل قل له يا رب نحوك أعيننا. هيك نحمي أنفسنا. نحمي أنفسنا بالابتعاد والهروب من أي فرصة للسقوط. إذا حسيت هون في خطية ما تروح، مكان في خطية، مكان ما عم يعبد وما عم يمجد الرب فيه ما تروح. هيك تحمي نفسك من الخطية، لأنه المنفذ الرب حطت لك منفذ. عزموك على مكان، فيك تعتذر، مش هيدا منفذ؟ فيك تقول له ماني قادر، هيدا منفذ. فيك تكون عندك شيء تاني، هيدا منفذ. الرب حطت لك منفذ. يوسف هرب من زوجة فوتيفار لأنه أخذ هيدا المنفذ يلي الرب وضع له إياه. لو دل مع فوتيفار يمكن كان مكتوب عنه أنه سقط بالخطية مثل ما انكتب عن غيره، لكن ما صار هيدا التعامل معه، ولا شفنا هيدي البركات بحياته ليوسف لو سقط بالخطية. نحمي أنفسنا بالاعتماد والثبات في الشركة، شركة الإخوة الروحية في الكنيسة. أنا وقت أجي شارك الإخوة مثل اليوم منصلي مع بعض، منعبد، منفرح، مناخد شركة مقدسة، نحمل أتقال بعضنا البعض. هيك نحن عايشين شركة روحية. بنكون الجمرة لوحدها بتبرد وبتروح وبتصير رماد، لكن حطوا 5 6 مع بعضهم بيطولوا، بدفوا بعضهم البعض، بيحموا بعضهم البعض. بيقول برسالة العبرانيين ولنلاحظ بعضنا بعضا للتحريض على المحبة والأعمال الحسنة غير تاركين اجتماعنا كما لقوم عادة. في ناس كانت تترك الاجتماعات ومعودين، بس نحن لا، نحن منجي على اجتماعاتنا، مناخد بركة لحياتنا من الرب. فأنا ما بواجه التجربة وحدي، لأنه الله أمين، رح يوضع أمامي منفذ وأنا رح أقدر أخرج منه. لكن سلم أمرك، حياتك للرب. وهيك بنخلص من النقطة الثانية أو الإنذار الثاني. الإنذار الثالث، من بعد ما حكينا تعلم من أخطاء الماضي، حذر من خطر السقوط، بدي أحكي هرب من خداع العبادة الباطلة. هروب. عدد 14 آخر آية بقول لذلك يا أحبائي اهربوا من عبادة الأوثان. قال لهم أحبائي، بولس المعلم العظيم زارع الكنائس منه جاي يعيط على أهل كورنثوس ولا علينا. يا أحبائي أنا بحبكم، المسيح حبنا، ترك الأمجاد إجا مات كرمالنا على الصليب. أنا بحبكم وأنا شربل بحبكم، وعم خبركم عن يسوع، وما في إلكم غير يسوع المسيح. سلموا حياتكم، اهربوا من عبادة الأوثان. حامل بنزين وعم تقرب على النار، حامل بارود وعم بتقرب على النار بدها تفقع فيك. هروب من عبادة الأوثان، أي مكان ما عم يعبدوا الرب، أو خالطين بين الرب وبين حدا تاني، بين الرب وبين أي شخص، مع احترامنا لكل القديسين والقديسات القديسات. أي أعياد عم بتصير، أي مناسبات عم بتصير، إذا هيدا المكان ما عم يعبدوا الرب وحده، ما عم بمجدوا ويرفعوا اسم الرب وحده، شو بيقول لك الكتاب؟ هروب، ما تدلك معهم. هيدي هي مسؤوليتنا. بقول بسفر الرؤيا 18 ثم سمعت صوتا آخر من السماء قائلا اخرجوا منها يا شعبي. انت بمكان يمكن بكنيسة ما بتعبد اسم الرب لوحده، ما بتمجد اسم يسوع وحده، هروب منها. اخرجوا منها يا شعبي لئلا تشتركوا في خطاياها ولئلا تأخذوا من ضرباتها، لأن خطاياها لحقت السماء وتذكر الله آثامها. مش أنا اللي عم أقول، افتح سفر الرؤيا واقراه هيدا العدد وقال لي شو عم بيقول لك الرب. تدلك مع هالمجموعة اللي خالطة بين الرب وبين الوثن،
بين العجل الذهبي وبين التمثال والصورة وبشر، تعبد بشر، بتصلي لبشر، بتتشفع ببشر. اهرب منها يا شعبي. وبيقول بسفر إرميا هربوا من وسط بابل، هذا هو بابل زانية، واخرجوا من أرض الكلدانيين وكونوا مثل كراريز، جمع كراز. اللي بيعرفوا أهلنا شو يعني كراز، اللي بيمشي أمام الغنم، الكبش بيمشي أمام الغنم وبيقودهم. أنا أفتخر أني كراز. تركت المجموعة القديمة وجيت لعند مجموعة بتعبد الرب يسوع المسيح، وجبت معي اللي بحبهم. كل شخص خبرته عن يسوع وقبل اجا معي. كنت أنا كراز بقرون أنا قبلان، لكن كنت كراز وجبت الناس لعند يسوع، جبت الخراف، جبت الغنم، لأن الرب يسوع عم بفتش عليكم، عم بفتش عليهم، وفتش علي ولقاني، وأنا جيت لعنده لأني سمعت كلمته. شكرا يا رب لأنك عطيتني نعمة يكون كراز. عندي جرس كمان عم نادي باسم يسوع. عم نادي بمين؟ باسم يسوع. هيك الرب عطاني هيدي النعمة، يكون كراز أمام الغنم. هيك الرب رح يدين كل واحد بعده رفض أو رافض هيدا الإيمان، ورح يكافئ المؤمنين. وبده يقول لي لأني أكون صفوحا عن آثامهم ولا أذكر خطاياهم وتعدياتهم فيما بعد. مش لأنه هن مناح، لأنه هن آمنوا بيسوع المسيح. الرب لن يذكر تعدياتنا أبدا، ولا تعدياتك ولا تعدياتك. فشو هي العبادة الباطلة اللي لازم أنا أهرب منها؟ شو هي العبادة الباطلة اللي لازم أنا أهرب منها؟ 3 علامات. بدي أعطيكم 3 علامات تتميزوا العبادة الباطلة عن الحقيقة. بتقول عبادة بلا حق. ما في حق كتابي. بتلاقوا عم بيعلموا تعاليم وتقاليد البشر. ما بيقول لك شو قال الرب يسوع، بيقول لك شو قال فلان معلم فلان، وشو قال علتان، وشو خبرنا. بدناش نسمع كلمة الناس وما بنسمع كلمة الرب. بيقول يسوع للمرأة السامرية الله روح والساجدون الحقيقيون ينبغي أن يسجدوا بالروح والحق. نسجد بالروح القدس والحق. الحق الكتابي الموجود بيناتنا. هارون صنع عجل وقال غدا يوم أو عيد للرب. نميز الحق عن الغلط. العلامة الثانية عبادة دون طاعة. وقتا أنت تقول لي يا رب بصلي وبرنم وبفرح، بس أنا مني طايع كلمة الرب. بيقول لي روح من هون بروح من هون، بيقول لي قدم لقدام برجع لورا، بيقول لي ما تعمل بعمل، بيقول لي خلاص بيسوع المسيح وحده، بيقول له لا ما بدي حدا يساعده، بيقول له هو الشفيع الوحيد، لا ما هن بيوصلوا له. خي وين مكتوب؟ خي وين مكتوب؟ بيقول بإشعياء، والرب يسوع رجع استشهد فيها بمتى، بيقول يقترب إلي هذا الشعب بفمه ويكرمني بشفتيه، وأما قلبه فمبتعد عني بعيدا. هيك نحن بدنا نكون بشفتينا بشفاهنا، يعني نحكي ومنقول الرب والرب والرب والرب، بس نحن وين قلبنا؟ بالملذات، بالاحتفالات، بالشهوة، بالزنا، بالسرقة، ما بعرف وين بعد. كمان صارت حادثة شاول وصموئيل بالعهد القديم. الرب رفضه لشاول لأنه ما طاع. بيقول له صموئيل هل مسرة الرب بالذبائح والشحوم ولا بسماع صوته؟ مشان هيك رفض شاول من الملك لأنه ما سمع كلمة الرب. والعلامة الثالثة هي عبادة بلا انفصال عن الشر. وقت أنا دلني عايش بالشر وبالخطية، وأنا بجي على الكنيسة وبصلي وحياتي صلاة، لكن بكواليس حياتي أنا عايش خطايا. بسكر البرداية أنا عايش خطايا، بالظلمة أنا عايش خطايا. وين الانفصال عن الشر؟ لا تكونوا، بولس بكورنثوس بيقول لا تكونوا تحت نير مع غير المؤمنين، لأنه أية خلطة للبر والإثم وأية شركة للنور مع الظلم. مش بس عم يحكي عن موضوع الزواج، إنه المؤمن ما يتزوج غير مؤمنة، والعكس إنه المؤمنة ما تتزوج غير مؤمن. مش بس عم نحكي عن مبدأ عام. كل شيء لا يوافق، كل شيء ما بتزبط، كل شيء ممكن يأثر سلبا على حياتك الإيمانية، ما في إلك شركة فيه. بدك تتركه وتفل، بدك تهرب من هيدي العبادات الوثنية.
السفينة وين هي؟ بالمي بالبحر، صح؟ ونحن في وسط هيدا العالم. أنتم لستم من العالم، نحن عايشين في العالم لكن لسنا من العالم. السفينة بالبحر هي بالبحر، بس وقت تفوت المي على قلب السفينة شو راح يصير؟ بدها تغرق. وقت أنت تسمح للعالم للدنيوية تتسرب إلى حياتك ستسقط وتغرق في الخطية، ستلقى في القفر ميتا مقتولا. هيدي كلمة الرب هيك بتعلمنا: لا تضلوا فإن المعاشرات الردية تفسد الأخلاق الجيدة. يمكن أنت تحضر شيء مش منيح، يمكن بتشوف صور مش منيحة، يمكن أفلام إباحية بنحضرها. عايشين لوحدنا، ما بنأذي حدا، بس نحن عايشين بظلمة الخطية. بدنا نصلي للرب قل له حررني، اهرب منها. إذا هيدا الموقع عم بيسبب لك عثرة، محيه عن تليفونك، شيله عن كمبيوترك، انساه أمره، خلي أمانتك. صلي قل له يا رب أنا ضعيف، نحن نتجرب لكن الرب بيقول لن يسمح بتجربة تفوق احتمالنا. صلي واطلب من الرب، قل له أنا بدي أهرب من عبادة الأوثان. والوثن مش يا أحبة بس هو تمثال أو صورة، يمكن هي شهوة، مال، وظيفة، مركز، حيالله موضوع هو عم بشكل لي أنا أعبده مع الرب أو أكثر من الرب. هذا شيء عم بيكون وثن بحياتي. فكيف بتكون عبادتنا مقبولة أمام الله؟ كمان رح أحكي ب4 ركائز على السريع. أن تكون موجهة إلى الله وحده، للرب إلهك وحده تسجد وإياه تعبد، ما نشرك حدا معه. الركيزة الثانية أن تكون بالروح والحق، حكيت عنها كيف يعني الروح القدس هو ببكتني بيعلمني بالحق، يعني مسنودة على الكتاب المقدس. أن تكون نابعة من حياة طاعة وقداسة. إذا ما في طاعة ومني عايش حياة قداسة، عبادتي باطلة. ورابع ركيزة أن يكون محورها يسوع المسيح المصلوب اللي مات على الصليب كرمالك وقام فيعطيك حياة أبدية. بولس بيقول لأني لم أعزم أن أعرف شيئا بينكم إلا يسوع المسيح وإياه مصلوبا. بس هو بده يسوع المصلوب. صحيح يسوع رجل عظيم عمل أعمال وعجائب، لكن لو ما الصليب ما عنا رجاء، ما في قيامة، ما في عنا حياة أبدية. شو النفع إذا يسوع عمل أعمال عظيمة وآخر شي مات وبعده بالقبر؟ ما عنا رجاء، إيماننا باطل، تبشيرنا باطل، وقفتي هون باطلة. لو ما يسوع قام من الموت، هو مجروح لأجل معاصينا، مسحوق لأجل آثامنا، تأديب سلامنا عليه، وبحبره بجراحاته يعني شو فينا. فأي عبادة مش محورها يسوع، ما بتبلش باسم يسوع، مش هدفها كرم اسم يسوع المسيح يلي فداك على الصليب، هيدي عبادة باطلة. فإلى أين يجب أن نهرب؟ اهرب إلى يسوع المسيح. لقالك تعال عندي، وقول غنمي خرافي في يدي ولا أحد يقدر أن يسرقها من يدي، لأنه هو اللي ضامننا. تخيل أنت يسوع ماسكك وأنت مثبت فيه، اللي يجي حدا ياخدك من يسوع. من هو الأقوى؟ يسوع المسيح. أمين. بالختام يا حبة، هيدي مش قصص انكتبت بس لنقعد نخبرها لأولادنا ونقولوا يي لك شو عملوا يي شو عملوا. شو المطلوب نحن نعمل؟ نتعلم من هاي القصص، نتعلم من حياتهم كي لا نسقط في القفر. مرة بدولة قرروا يرمموا جسر، يعيدوا بناؤه. عملوا جسر رائع، بنية رائعة، لكن تركوا الأساسات القديمة. كان في تقارير بتقول إنه هاي الأساسات هشة ضعيفة ما بيسوى تبنوا عليها، لكن المجموعة اللي قررت تبني ما ردت على هيدي التقارير إنه الأساسات ضعيفة. بعد 2-3 سقط هيدا الجسر بالناس اللي فيه وسقطوا قتلى. من بعد ما عملوا تحقيق تبين إنه عن جد الأساسات كانت غير صالحة. ونحن إذا أساسات إيماننا ضعيفة غير مرتكزة على يسوع المسيح، رح يجي وقت ونسقط في الخطية وما رح يكون عنا رجاء. بيقول الكتاب برسالة أفسس: نحن كمؤمنين مبنيين على أساس الرسل والأنبياء، ويسوع المسيح هو رأس الزاوية. يسوع هو اللي جامع المبنى مع بعضه البعض، بدون يسوع
مباني، ما في حياة، ما في خلاص، ما في رجاء، ما في حياة أبدية. ما حدا يحلم وما حدا يفكر، وبده يكون يسوع بحياتك لوحده، دون شريك ودون شفيع ودون أي حدا تاني عنده نفس القيمة. يسوع لوحده. نحن عنا خيارين، يا منهرب يا منجي لعند يسوع المسيح. وأنا اليوم حطيتهم أمامكم. صلاتي أنه كل واحد منكم يهرب من الخطية، من العبادة الوثنية، من أي شيء بزعل قلب الرب، ويجي لعند يسوع المسيح. كونوا شهادة حية عن الرب يسوع المسيح بحياتكم. أمين. عنوان العظة: إنذارات أواخر الدهور. أول نقطة: تعلم من أخطاء الماضي، احذر من خطر السقوط، اهرب من خداع العبادة الباطلة. وللرب يسوع كل المجد. أمين. بدي أطلب من الأخ إيليا يرفعنا بكلمة صلاة.